Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you, my dear students? I wish that you are in a good health. Okay, now our lesson today is a scientific. درسنا اليوم هو scientific، درس علمي، يعني we will see in it a scientific idea. هنلاقي فيه فكرة علمية. is about acid rain، مطر أسيدي. We will in this lesson we will see what is the acid rain. Okay, now acid rain, we will talk about acid rain and its dangerous effects on human, all living things, not only human, all living things، كل الكائنات الحية، الأخطار يلي بيشكلها all living things على كل الكائنات الحية. Okay, human and animals. Okay, human beings and animals. Okay, now open your books on page 149 and read with me. Now, acid rain. So, the title is acid rain. Rainwater naturally contains dust, minerals and bacteria. Rainwater مياه الأمطار من شو بتتكون؟ Naturally contains dust, okay، غبار طبعا فيها مياه الأمطار، and minerals معادن، and bacteria. Bacteria, all of us know what is the bacteria. Now, some of the minerals are good for us in small quantities. Some of minerals، بعض المعادن are good for us، نحتاجه نحن، جيد إلنا، but in small quantities، بكميات small quantities، كميات بسيطة، كميات صغيرة. Like what are these minerals? Like calcium and iron. calcium عنصر الكلس and iron عنصر الحديد. calcium and iron. Lots of minerals make the water hard. كثير من المعادن بتخلي الماء ماء ثقيل hard. hard water، هالماء الثقيل هذا شو بيعمل؟ leaves white rings حتخلي هالماء الثقيل rings. what are rings? this is the ring، هو الخاتم، ولكن نحن بنستخدمه بمعنى حلقات. white rings، حلقات بيضاء. وين؟ in the sink، حوض الجلي، and the bath tube، وحوض الاستحمام، and even in cooking pots، حتى بأوعية الطبخ. اوكي، حتى بقدور اواني الطبخ. طبعا هي الطبقه هي طبعا كلياتنا شايفينها، نحن غالبا بنشوفها بابريق الشاي مثلا، لما بنغلي الماء بيكون في كلس ترسبات، بنلاقي بسفل الابريق في عندنا ماده كلسيه، ماده بيضاء، هي اللي عم نحكي عليها حلقات من المينرالز. هي المعادن لما بيكون الماء ماء ثقيل، ماء غير مفلتر، ماء مثل ما قلنا هارد ووتر. اذا وين بنشوفه؟ سينك، باث توب اند كوكينج بوتس، باوعيه الطبخ. Now, if groundwater gets contaminated with sewage, pesticides and household detergents, it will make people sick. Now, groundwater، if groundwater، المياه الجوفية، طبعا هو المطر لما بينزل وين بيتخزن؟ بيتخزن بالأرض وبيتحول لمياه جوفية. So, groundwater، if groundwater gets contaminated، إذا صار أصبح ملوث، إذا المياه الجوفية أصبح ملوث with what؟ صواغ، في عنا الصواغ شيء كيميائي، and pesticides، مبيدات حشرية، and household، نفايات منزلية، detergents، منظفات المنزلية اللي بنستخدمها بالبيت، منظفات. it will make people sick، هالشي حيخلي الناس will be sick، تصير مريضة. إذا المياه الجوفية تعرضت لهالنفايات هي، لهالتلوث هذا، حتعمل مرض. هي أول مثل ما قلنا حنحكي عن dangerous effects، حنحكي عن الآثار الخطيرة. deadful كمان، ما بس dangerous، deadful يعني قاتلة.
اوكي نو ناو it will make people sick، هتخلي الناس يكونوا مرضانين. one more thing can pollute groundwater، كمان شيء آخر can pollute يلوث، can pollute groundwater بيلوث المياه الجوفية is acid rain، هو المطر الأسيدي. where does the acid rain come from؟ where does the acid rain come from؟ منين بيجي المطر الأسيدي؟ اوكي كيف بيتشكل؟ كيف بيصير؟ مثل ما قلنا here we have a scientific idea. cars and trucks burn gasoline and release gases into the air. now cars and trucks، السيارات طبعا and trucks الشواحن، burn gasoline، على شو بتمشي؟ شو الوقود؟ الجازولين اللي هو البنزين. فعنا احتراق، عنا مخلفات لهالاحتراق and release gases، وبتطرح الغازات بالهواء. كمان power plants، عنا محطات الطاقة طبعا توليد الطاقة الكهربائية وهيك. burn cool، تحرق كمان عنا فحم and or oil أو نفط. اوكي to generate electricity، حتى نحصل على حتى تولد الكهرباء، إنشاء الإلكتريسيتي and emit more gases into the air، كمان بتبعث العديد من الغازات أيضا في الهواء. more gases into the air. some of these gases، لحديت هلا بدنا نعرف كيف بده يحصل المطر الأسيدي. some of these gases mix with the air around us، بعض الغازات بيختلط مع الهواء يلي نحن نتنفسه. if these gases get into rain clouds، إذا طلعت هالغازات على الغيوم الممطرة they mix with rain، هيختلطوا مع المطر. اوكي even snow can become acidic، حتى الثلج ممكن انه يصير اسيدي. if you look at the water cycle، اذا بنشوف دورة المياه you will see where the rain water goes، هنعرف وين بتروح المياه. acid rain in lakes، بالبحيرات، هيروح بالبحيرات rivers and streams، بحيرات والبحار، الانهار عفوا streams الينابيع. لما بيصير عنا بينزل الاسيد رين على هالاماكن المائيه kills fish، بيقتل الاسماك. هلا حنقول على الاثار القاتله لهالاسيد رين على الحيوانات kills fish and other aquatic animals، بعض الحيوانات المائيه aquatic animals. it also makes soil، بتخلي التربة more acidic، كمان بتخلي التربة أسيدية أكثر. so acid rain can also harm people، تأذي الناس، كمان إلها آثار على الناس. if toxic metals، إذا هالمعادن السامة from the soil and water، من التربة من التربة والمياه pipes get into drinking water، وصلوا لأنابيب المياه وشربناهن، صارت مياه للشرب. إذن تكلمنا عن الآثار، هو فعلا درس أنا ما بقول لكم إنه سهل، بتمنى إنه تكرروا الفيديو كذا مرة، لأنه هو ما درس سهل أبدا أبدا. بتكرروه كذا مرة لهذا الدرس وبنقراه بنرجع منيح بنحفظ المصطلحات. في عندي بعض الكلمات بدي تكتبوا لي عليها جمل. عندي quantities، عندي ground water، contaminated، اوكي، pollute، emit، اوكي، write، aquatic. اوكي now write meaningful sentences on these words and send them to me and I will be with you every day from 6 to 8. تواصلوا معي من 6 ل 8 كل يوم. عنا علامات على الوظائف، عنا علامات على المشاركة، هذا كلياته بيساهم بنجاحكم بهذا الفصل، وشكرا كثير لكم.